يعطيكم ألف عافية. وصفتي لليوم إن شاء الله رح تكون من المعجنات جدا شهية. اليوم رح نعمل مع بعض فطائر اللبنة، وإن شاء الله رح نعملها بعجينة قطنية. طبعا هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. بتمنى كثير إن الوصفة تعجبكم، تابعوها معي وتعالي نشوف طريقة العمل. أول إشي هون رح أعمله، رح أحضر العجينة. رح نحتاج كاس من الحليب السائل يكون عنا دافي، رح نحتاج حبة من البيض تكون عنا بدرجة حرارة المطبخ، ورح نحتاج معلقة كبيرة من السكر عشان تفاعل الخميرة، ورح نحتاج كمان هون معلقة كبيرة ممسوحة من الخميرة. رح أستخدم هون معلقة صغيرة من الخل الأبيض، بالإضافة إلى نص كاسة من الزيت النباتي. بخلط المكونات كثير منيح. مدة الخفق عندي هون رح تكون دقيقة. بعديها بغطي الصحن، بترك الخميرة عندي هون تفور من 5 دقائق ل10 دقائق. لازم تتأكدوا عندكم إنه الخميرة فارت قبل ما تنزلوا الطحين حتى تتأكدوا من نجاح العجينة. رح نحتاج هون 3 كاسات من الطحين، ورح نحتاج كمان معلقة صغيرة من البيكنج باودر، بالإضافة إلى ربع معلقة صغيرة من الملح. هيك عندي مكونات العجينة صارت جاهزة. هلا هون بعجنها. نستمر في العجن حتى تتشكل معنا عجينة طرية متماسكة. طبعا بالنسبة لكمية الطحين هون أنا استخدمت 3 كاسات ونص. كمية الطحين حسب نوع الطحين اللي انتو استخدمتوه. نوع الطحين اللي أنا استخدمته هون هو طحين الزيرو، وأكيد ممكن تستخدموا أي نوع طحين متوفر عندكم. بلم العجينة. هون دهنت الصحن بكمية بسيطة من الزيت النباتي. بغطي العجينة بتركها ترتاح من ساعة لساعة ونص، بعديها بشتغل فيها. بهاي الفترة هون رح أحضر للحشوة. زي ما حكيت لكم أنا هون رح أعملها باللبنة. استخدمت هاي اللبنة. مش متوفرة عندكم ممكن تستخدموا اللبنة الجامدة، بس بترخوها بشوية من المي. لازم تكون معكم هون اللبنة شوي طرية. كمية اللبن اللي أنا استخدمته هون هي 4 ملاعق كبار. حطيت معهم معلقة كبيرة من الجبن السائلة. رح أحط هون كمان معلقة صغيرة من الزعتر الأخضر، طبعا الزعتر الناشف. بخلطهم. ورح استخدم هون كيس الحلواني مع القمع الخاص لتزيين الكيك، بيساعد بالشغل. وبنزل كل كمية اللبنة. هيك عندي العجينة صارت جاهزة. أنا هون تركتها ترتاح تقريبا مدة ساعة، ممكن تتركوها حد ساعة ونص. عجينة قطنية رائعة. طبعا هاي العجينة ممكن تستخدموها لأي نوع من المعجنات. والعجينة القطنية من الحليب السائل، من البيض، من البيكنج باودر، من الخل الأبيض، كلها تعتبر محسنات عجين. هون عجنتها، طلعت الهواء منها. بتركها هون ترتاح تقريبا مدة 5 دقائق، وبعديها بقطعها. بالنسبة للتقطيع هون قطعتها على شكل كرات حجم وسط، وممكن تقطعوها كرات حجم صغير. تقريبا عملت عندي هون 25 كرة، يعني ما شاء الله بتقطع منيح. والأفضل تكون عندكم هون الكرات من وسط لصغير حتى تحطوا كمية منيحة من اللبنة. طبعا بعد التشكيل هون رتبتهم على صينية. صينية عندي هون مفروشة ورق زبدة. مش متوفرة عندكم ممكن تدهنوا صينية بكمية بسيطة من الزيت النباتي. بترك هون القطعة ترتاح تقريبا مدة ربع ساعة، وبعديها ببلش أنزل اللبنة فيها. أول إشي هون رح أستخدم عود الخشب. رح أعمل ثقب بسيط بكل قطعة. حاولوا إنكم تكبروا الثقب شوي. وبعديها رح أنزل الكيس الحلواني. طبعا بتنزلوه لحد نص القطعة، وبتحاولوا إنكم تحطوا كمية منيحة من اللبنة. أنا هون كل شوي كنت أحرك القمع حتى تكون اللبنة لكل الجهات. رح أحكي بالنسبة للبنة، إذا حبيتوا تحطوا مطيبات ثانية من حبة البركة أو السمسم الأبيض أكيد برجع لكم. وممكن كمان تحطوا الزعتر العادي. هون رح أحط على الوجه قطعة من الزيتون، ورح أدهن هون المعجنات بخلطة التلميع. خلطة التلميع اللي استخدمتها هون هي عبارة عن صفار بيض مع نص معلقة من الخل الأبيض، وربع معلقة صغيرة من البابريكا بتعطي لون حلو. رشيت هون السمسم الأبيض على الوجه، وكمان رشيت رشة صغيرة من الزعتر الأخضر. هيك عندي طبعا الصينية جاهزة. راح أدخلها هون الفرن. قبل ما أدخلها الفرن تركتها ترتاح تقريبا مدة 5 دقائق، وبعديها دخلت الفرن. الفرن عندي كان على درجة حرارة 200، الرف الوسط. حطيت الصينية هون على الشبك. المدة حسب الفرن عندكم، بس أهم شيء إنها تاخذ معكم لون ذهبي من تحت، وبعديها بتشغلوا شوي شواي من فوق. غطيت الصينية تقريبا مدة 10 دقائق بعد ما طلعتها من الفرن وقدمتها. ما شاء الله طعم المعجنات بجد جدا شهي.
بتقدموا جنبها كاسة شاي، ممكن تعملوها على الفطور وكمان ممكن تعملوها على العشاء. من الوصفات جدا شهية وبسيطة، طريقة العمل كثير سريعة وبنفس الوقت جدا رائعة. هاي وصفتنا، بتمنى انها عجبتكم، جربوها واعطوني رأيكم فيها. واذا عجبتكم الوصفة وعجبكم الفيديو ما تنسوا دعم قناتي، الاشتراك فيها، تفعيل زر الجرس حتى يوصلكم جديد القناة. ويعطيكم الف عافية وشكرا جزيلا لحسن المتابعة. معكم علا طشمان من قناة أطيب الوصفات يمي.